هذه crème dessert سيدي الوالي، شوكولا مخدومة ثاني في مؤسسة جيبري. هذه الياورت هنا fruité liquidé، هذا par exemple بودواو باتنا. ان شاء الله هذه ما هي الا بادئه، نحاولوا نكونوا اقرب واقرب للمواطنين، يعني سواء في الولاية، يعني في le chef-lieu de la ولاية، ولا في الدوائر المجاورة، ويعني ما تخصش الا ولاية وهران. العملية نعموها عبر كامل ولايات الجزائر.